ده الشامبو بتاعنا النهارده زي ما انتم شايفين. رغوه بدون اي كيماويات وباعشاب طبيعيه من البيت من جوه مطبخك باقل التكاليف، وسهل جدا، مش هياخد معاكي ربع ساعه. ان شاء الله الوصفه النهارده تعجبكم، ولو متنسيش لو عجبتك الوصفه في اللايك والشير مع اصحابك عشان يستفيدوا بالوصفه. ولو انت مهتمه بوصفات قناه سمر اشتركي في القناه عشان يوصلك الوصفه اللي جايه. شكرا ليكم، ويلا نشوف عملنا الشامبو النهارده ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. النهاردة معانا شامبو طبيعي من غير أي كيماويات، بإضافات من البيت ومن مطبخك، بأسهل الإضافات موجودة معانا النهاردة. إحنا إيه محتاجين من الشامبو؟ عشان يغذي شعرنا محتاجين منه رغوة للتنظيف، محتاجين منه إنه يكون طبيعي من غير أي كيماويات خالص، ومحتاجين إنه يغذي الشعر ويرطبه ويمنع هيشانه. وعشان ما يعرضش الشعر ان هو يقع او يتلف، لازم اختار مكوناته على حسب احتياج كل نوع شعر. النهارده هنعمل شامبو يمنع التلف، هيعالج التلف، هيمنع التساقط، وكمان هيرطب الشعر وهيفرده. ايه مكوناته النهارده؟ اول حاجه معانا اي نوع صابون طبي او طبيعي اللي هو بدون اضافات كيميائيه، زي صابونه نابلسي شاهين. صابونه كويسه جدا وانا حباها لانها ما فيهاش كيماويات وطبيعيه ونتيجتها جميله بزيت الزيتون. حلوه جدا. هتبشري نص صابونه فقط، ودي هناخد منها الايه الرغوه. بعد ما تبشري الصابونه باي مبشره عندك كده، نص صابونه فقط، هتضيفي عليها كوبايه ميه مغلية تكون سخنة عشان تسهل عليكي ان هو يدوب، الصابون يدوب معاكي. وارفعيهم على النار لغاية لما توصلي ان الصابون ملوش اي اثر في المية دي. ادي الصابون بعد ما اجى من على النار كله اختفى تماما في كوباية المية المغلية اللي انا عملتها عليه. دلوقتي هنضيف الاضافات العشبية اللي على المكون اللي انا حصلت عليه يعني دلوقتي على حسب احتياج كل شعرايه. هتجيبي برطمان ازاز وهتضيفي عليه معلقه ونص من بذور الكتان. بذور الكتان غنيه جدا بالاوميجا 3، غنيه بالكرياتين اللي هيقلل عندي الهيشان، يعني هيهدي الهيشان عندي خالص، هيفرد الشعر وهيغذيه، ويرطب جفاف ونشفان الشعر. ادي اول حاجه. بعد كده عايزين حاجه تنشط الدوره الدمويه في فروه الراس عشان اساعد الشعر ان هو يطول وبصحه، وكمان يمنع التساقط. هنضيف معلقتين من المرمريه، دي معروفة بالاسم ده في مصر، معرفش بصراحة اسمه ايه بره مصر، بس هي ريحتها جميلة جدا. المرمرية في مصر مشهورة جدا. معلقتين من المرمرية برضو على بذور الكتان، معلقتين. وكمان المرمرية ريحتها حلوة جدا، هيديكي ريحة حلوة جدا معاكي في الشامبو. هتضيفي عليهم بقى كوباية مية مغلية، برضو تبقى مية مغلية. طبعا ما ننساش ان الميه المغليه او الميه المستخدمه في الشامبو خصوصا للشعر تكون ميه مكتره او ميه من الفلتر مش من الحنفيه. لو ما قدرتيش تتحصلي على ده او ده يبقى ميه معدنيه، لان الميه بتاعه الحنفيه طبعا بيبقى فيها مواد بتضر الشعر وبتتسبب في تساقط. دلوقتي بقى هتغطيها وهتقفليها لمده ساعتين. يفضل ان انت تعملي الخطوه دي قبل ما تبداي ان انت تدوبي الصابون زي ما انت شفتيها اول مره. انا طبعا سبقتكم. عشان دلوقتي هصفي الاعشاب المنقوعه لمده ساعتين في الميه السخنه على الشامبو اللي انا دوبته على النار. اضغطي كده على المصفايه شويه عشان تاخدي اقصى استفاده. كمان كده شويه، حبه دول هصفيهم. اضغطي عليهم عشان تستفيدي بكل حاجه عملتيها. كده تمام. هنضيف كمان عندنا معلقتين من العسل، معلقتين عسل او معلقه كبيره كده. وما تقلقيش خالص لا هيلزق ولا اي حاجه. العسل كمان هينضف جدا فروه الراس، هينشطها، وكمان هتخليكي تستفيدي بكل اللي انت حطيتيه دوت. هيحافظ ان فروه الراس نفسها
تستحتفظ بالغذاء اللي انت قدمته لها، مش كله بقى ايه يعني مسافة ما تغسلي شعرك خلاص، لا، هيخليه يحتفظ بكل الفوائد اللي موجودة فيها. كمان غني بمعادن كويسة جدا مفيدة للشعر. معلقة واحدة كبيرة عسل أو معلقتين صغيرين. انا كده تمام. للشعر الجاف بقى، لو شعرك جاف جدا، ضيفي له معلقتين جليسرين ابيض، معلقتين اتنين بس جليسرين اهو. لو شعرك دهني يفضل ان انت تستغني عن الخطوه دي. عندك بقى علبه شامبو، فضي المكون فيها، الشامبو الطبيعي بتاعك فيها، تقدري تستخدميه. ضيفي على المكون شامبو زي ما انتوا شايفينه تقيل اهو، تقل معايا. لو انتوا مش عايزينه تقيل كده، او اللي هو القوام بتاعه ما يكونش تقيل كده، تضيفي معلقتين كبار من الخل الابيض. معلقتين خل ابيض هيمنع الشامبو انه يعني يكون قوامه تقيل، او ما يكونش سايب معاكي للشعر كده اهو. كده ما يتقلش معاكي ويفضل معاكي وقت طويل. شكرا ليكم، إلى اللقاء في وصفة جديدة من وصفات عالم سمر.